السلام عليكم. غنكملو لا بارتي اللي بقات في l'arithmétique dans n. دابا نمشيو لي ديفيزور دان نومبر. alors soit a et b deux entiers naturels. Naturels. Deux entiers naturels. A est un diviseur. نشوفوا شكون هو الديفينيسيون دان ديفيزور دان نومبر القاسم ديالو. A est un diviseur de B. فوقاش نقولوا بأن A est diviseur de B غير إلا عندنا si seulement si دابا فقط إذا كان si seulement si il existe خصو يكون عندنا il existe un entier naturel يعني كاين واحد العدد صحيح طبيعي تلك خص تكون عندنا b تتساوي ك a. في هذه الحالة إلا كان عندنا b تتساوي ك a يعني أن a هو ديفيزور ديال b ولا نقولو a ديفيز b. On dit aussi A divise B. A يقسم B ولا نقدرو نقولو بأن B est divisible par A ولا B قابل للقسمة على A est divisible par A ولا نقدرو نقولو B في هذه الحالة حيت B تيساوي K فوا A نقدرو نقولو بأن B هو مضاعف ديال A يعني B multiple de A et multiple de A. دابا نعطيو دي زيكزومبل. مثلا 8 diviseur de 40 علاش نديرو كار 40 اللي هو مثلا بي حيت الا قلنا A ديفيز بي يعني بحال 8 diviseur de 40 يعني وعندنا 40 تتساوي هي 5 فوا 8 تتساوي ك فوا A. في هذه الحالة 8 diviseur de 40 حتى 5 حتى هو diviseur de 40. مثلا 7 divise ولا diviseur بحال divise 35 حتى هو في هذه الحالة وعندنا 35 تيساوي 5 فوا 7. دوني بالنسبة لا كيسيون دوني لي ديفيزور دو 20 بالنسبة لا كيسيون الموالية لي ديفيزور دو 20 هما القواسم يعني لي نومبر كي ديفيز 20. نديرو مثلا نسميوها دي ديفيزور دو 20 تيساوي كاينه بالنسبة لهادو كاينه واحد كاين جوج غنمشيو بالترتيب 3 ميمكنش 4 ديفيز 20 حيت 20 تتساوي نورمالمون هي 4 في 5 هي 4 يعني دونك في سميتو وكاينه 5 donc il n'existe pas aucun nombre que 10 وعندنا 10 و 20 براسها حيت 20 نقدرو نكتبو هي 20 فوا 1 يعني 1 ديفيز 20 و 20 ديفيز حتى هي 20. ننتقلو دابا لي زوبيراسيون سور لي ديفيزور. غنعتبرو واحد 3 دي زونتيي سوا A et B et C des nombres de n. يعني هادو أعداد من n ولا كي appartient n. هاد n هي l'ensemble des entiers naturels اللي درنا الإشارة اللي أشرنا إليها في الجزء الأول من هذا الدرس. دونك قلنا يعني si A divise B et C et B supérieur ou égal à C, alors A divise
B plus C et B moins C. هادي إلا كان عندنا A تيقسم B و تيقسم حتى C، يعني ألوغ A تيقسم يعني ولا ديفيزور ديال B بلس C. نفس الشيء بالنسبة للآخر، هاد الشرط راه تينطبق على هذا، حيت حنا خدامين في ان خص يكون بي موان سي اكبر او يساوي صفر، يعني حيت ان اصلا مجموعة الاعداد الصحيحة الطبيعية وهو اصلا كبر من زيرو. دونك الا كان عندنا ا ديفيز بي اي سي، الوغ ا ديفيز حتى هو بي موان سي. وعندنا بالنسبة للبروبريتي الثانية، سي ا ديفيز بي، الوغ بلا ما نزيدو سي يعني ا غيكون ديفيز بي سي، بلا ديفيزور دو بي سي. نديرو بالنسبة لهذا نديرو ديمونستراسيون ولا إبخوف، البرهان ديال هادشي كلو. بالنسبة باغي نبين بأن أ ديفيز بي بلس سي ولا بي موان سي، خصني نلقى بي بلس سي تيساوي واحد العدد كا فوا أ، حتى بي موان سي لقاه تيساوي شي حاجة واحد العدد كا ولا بي مضروبة في أ، وداك العدد خص يكون صحيح ان اونتيي ناتوريل، يعني صحيح طبيعي، يعني ابارتيان ا ان. اول حاجه غنبدا بالمعطيات ديالي، يعني عندي ا ديفيز بي اي سي. بوغ لا بروميير ندير هنايا واحد، ندير هنايا جوج. نمشيو للأولى، اون ا ديفيز ا ديفيز بي اي سي. دونك شنو غنكتبو؟ il existe deux entiers. يكون عندنا واحد جوج عندنا deux entiers naturels K et K prime. Naturel K et K prime tel que بحيث، يعني مادام ا ديفيز بي بلس يعني غنديرو العلاقات ديال التعريف ديال ا ديفيز بي. بي غتساوي هي ك فوا ا، اي بي بريم اي بي اي سي غتساوي باردون، سي غتساوي هي ك بريم فوا ا. دونك اون فا فيغ لا سوم، غنجمعو هادي مع هادا، يعني بي بلس سي غتساوي هي ك ا بلس ك بريم ا، و بي موان سي غتعطيني هي ك ا موان ك بريم ا. بالنسبة لهذا غيساوي هي ك بلس ك بريم فاكتور دو ا، يعني نعملو اي بي موان سي تساوي هي ك موان ك بريم فوا ا. يعني في هذه الحالة لقينا بي بلس سي تيساوي واحد العدد نسميوه مثلا واحد كرون كا ولا بي مثلا، وحتى هذا تيساوي واحد العدد فوا ا، وهاد الاعداد انتي ناتوريل. دونك ا ديفيز بي بلس سي اي بي موان سي، ولا ديفيزور نقولو كاع حنا ديفيزور دو بي اي دو بي موان سي. فوالا. شوفوا الحالة الثانية ديال إلا عندنا أ ديفيز بي، ألوغ أ ديفيز بي سي. أون نشوفوا الحالة الثانية، إلا عندنا أ ديفيز بي، ألوغ أ ديفيز بي سي. أون أ ديفيز بي، ألوغ il existe نكتبو واحد كا بنفس الطريقة، واحد كا ولا بي نسميوه بي في هاد الحالة، بي أبارتيان ان، يعني بي التسميات ماشي مشكل، il existe بي أبارتيان ولا بي أونتيي ناتوريل تيل كو بي تتساوي بي فوا أ. دونك اون فوا ملتيبليي باغ سي، نضربو في سي، بي سي تتساوي هي بي فوا أ فوا سي اللي هي نورمالمون بي سي فوا أ، يعني واحد كا فوا أ. دونك غيكون بحال هاك كتبناه، نقدرو نكتبو هي كا فوا أ افيك كا تتساوي بي فوا سي اللي هي أبارتيان أ ان، حتى هي تتبقى أونتي. دونك أ ديفيز
بسي. نشوفو دي زيكزامبل على هاد سميتو هاد الأمثلة. عندي مثلا غنشوف 3 ديفيز diviseur, ولا نكتبو diviseur diviseur de 6 et 9 مثلا. Donc 3 divise شكون هو divise 6 plus 9 اللي هي اصلا تتساوي 15 وهادي باينه 3 ديفيز 15 وديفيز حتى 3 ديفيز 9 موان 3 بي موان 6 زعما اللي هي نورمالمون هي 3 اصلا 3 ديفيز 3 حيت عندنا 3 تتساوي 3 فوا 1 نقدرو نكتبو 3 ديفيز بالنسبه للمثال الثاني 3 ديفيز بي سي يعني نديرو 3 ديفيز مثلا 6 نصف 9 ولا 6 في 5 اللي هي 30 وعندنا حنا هادي صحيحه حيت 30 نقدرو نكتبوها هي 3 فوا 10. نمشيو دابا ننتقلوا لي نومبر بروميي او ما يسمى بالعربيه الاعداد الاوليه. بالنسبه للعدد الاولي او بروميي هما الاعداد زعما اللي تيكون عندهم غير جوج ديال القواسم في ان، يعني عندهم جوج القواسم هو النيت براسو وعدد واحد. في هاد الحاله اون دي qu'un nombre P entier naturel يعني واحد العدد صحيح طبيعي et premier فوقاش نقولو بأنه premier s'il admet exactement deux diviseurs يعني يقبل جوج ديال لي ديفيزور تيكون عنده جوج ديال لي ديفيزور. وشكون هما هاد جوج لي ديفيزور؟ هو واحد العدد واحد وهو نيت براسو او بي. سي ديفيزور سون يعني هاد القواسم سون ان اي بي نيت هو براسو نيت. دونك نشوفو ان اكزامبل اللي غيشرح لينا هاد سميتو اللي فهمنا هاد القضيه. نديرو اكزامبل ديال نومبر بروميي. شوفوا مثلا 7 هاد العدد 7 ما عندوش شكون هما لي ديفيزور ديالو؟ هو 1 و 7 نيت، اما ما كاين لا جوج بيناتهم، ما كاين لا جوج لا ثلاثه لا والو. مثلا 13 جوج حتى هو و 11 المهم اكسيتيرا راه اون انفينيتي ديال لي نومبر بروميي كيما لا نهايه ديال الاعداد الاوليه. نعطيو شي امثله. بالنسبه لواحد او زيرو ما يمكنش يكون عدد اولي. علاش؟ اول حاجه صفر عنده بلوزيور زيرو اي ان ما نكتبوها زيرو اي ان ne sont pas des nombres premiers. علاش؟ حيت واحد عنده غير واحد القاسم، يعني واحد ما يمكنش تكتبو في شي واحد في واحد صافي، هادشي اللي كاين. بالنسبه لزيرو تكتبو مثلا صفر في 5 صفر في جوج فوا جوج صفر فوا 3. المهم يعني هو عنده بزاف ديال القواسم، يعني هو ما يمكنش يكون عدد اولي. ننتقلوا دابا لا ديكومبوزيسيون دان اونتيي ناتوريل اون برودوي facteur premier. شوفوا الديكومبوزيسيون ديالو الى جداء عوامل اوليه، يعني غنحاولوا اي عدد تعطينا نفككوه. بالنسبه لهذا العدد مثلا نسميوه سوا a appartient normalement à n étoile moins 1. بالنسبه ل راه ما تنديرولوش ديكومبوزيسيون، ميمكنش نكتبوه في عدد اولي مضروب الضرب ديال الاعداد الاوليه، ولا زيرو حتى هو ما يمكنش. دونك نشوفوا الاعداد اللي هما كبار يعني جوج الفوق. بالنسبه للعدد الاولي العدد بالنسبه ل تكتب على الشكل
مثلا P1 à la puissance alpha 1 plus P2 à la puissance alpha 2 تال واحد Pn à la puissance alpha n. ولكن شكون هما هاد P1 و P2 Pn؟ P1 et P2 égale Pn sont les diviseurs premiers ديال premier de A. وشحال مرة تيتعاود؟ نديرو ميثود نفهم هذا بالنسبة لهادي راه ما بايناش مزيان، غنحاول نشرحوها بواحد المثال. نديرو مثلا 63 نحاول نعطيكم الطريقة بالنسبة لهذا ما تيقبلش القسمة. تنشوفوا الأعداد الأولية اللي تيقبل القسمة عليها 63. نبداو جوج ما يمكنش حيت هنايا عدد فردي، كاين 3 قابل للقسمة على 3. علاش؟ حيت إلا جمعتي الأرقام ديالو مثلا 6 زائد 3 هي 9، و 9 قابل للقسمة على 3 ديفيزيبل باغ 3، دونك هذا كله يكون قابل للقسمة. مثلا نعطي مثال 87 راه قابل للقسمة على 3. علاش؟ إلا جمعنا 8 زائد 7 تيساوي 15، دونك و 15 قابل للقسمة على 3، دونك هاد العدد قابل للقسمة على 3. نقدرو نزيدو هنا صفر، ولا نزيدو مثلا هنايا جوج و واحد، نجمعوهم 8 زائد 7 15 زائد جوج 17 زائد واحد 18 قابلة للقسمة على 3، إذا حتى هذا قابل للقسمة على 3. المهم فهمنا الطريقة ديالو باش نلقاو ديال 3. في هاد الحالة غنقسمو 6 مقسومة على 3، تنديرو هنايا الخارج جوج، 3 مقسومة على 3 21. بالنسبة لهاد العدد قابل للقسمة عاوتاني على 3 حيت جوج زائد واحد هي 3. 21 مقسومة على 3 هي 7. 7 أصلا عدد أولي ميمكنش نقسمو على شي عدد آخر صغير عليه، دونك 7 مقسومة على 7 تيعطينا واحد. في هاد الحالة دونك 63 يعطينا هي 63 مضروبة في 7. بالنسبة عندنا هنا في هاد الحالة راه هي بي واحد أس ألفا واحد فوا بي جوج أس ألفا جوج. بالنسبة ليا أنايا بي واحد تيساوي 3 و ألفا واحد تيساوي جوج، وعندي عاوتاني بي جوج غيساوي هي 7 و ألفا جوج تتساوي واحد. هذا هو المعنى ديال هاد الكتابة. إلا كان بزاف كل ما كانوا بزاف تتكتب عاوتاني بي 3 على بويسونس سميتو تيعطينا هادو. وهاد الأعداد كما قلنا خصو يكونوا بي 1 و بي 2 خصو يكونوا دي نومبر بروميي. فوالا واحد ليكزومبل مهم بزاف باش نزيدو نفهمو الطريقة باش غنديرو لا ديكومبوزيسيون. عندنا 540 غنديكومبوزيوها هي مقسومة على شحال. بالنسبة ل 540 سي ان نومبر بير، غنقسموه على جوج أصلا تا هو عدد أولي، دونك غنديرو 5 مقسومة على جوج شحال هي نورمالمون جوج والباقي واحد. يعني غندير حيت جوج في جوج 4، ولكن شحال يبقى ليا من 5؟ غتبقى ليا واحد. بحال غندير انزيلو ب 4 وتكون عندي 14. 14 مقسومة على جوج هي 7، يعني غيبقى ليا صفر وغندير زيرو هكا. المهم الطريقة غتقدر تقسموها بالطريقة العادية هي على جوج. غنديرو جوج حيت هذا غنقسمو على جوج، وغنديرو جوج والباقي واحد مقسومة على ونزل ب 14. انا تندير ديك الطريقة هادشي تنديرو في عقلي يعني، وتنحاول ندير لي الريزولطا يعني تندير بقات واحد وغنزل ب4 تكون عندي 14 مقسومة على جوج هي 7، دونك هي وغتبقى ليا الا درت 7 عاوتاني 7 في جوج 14 ونقصها هي صفر، دونك غيبقى ليا ان زيرو في زيرو نصف في جوج هي زيرو. بيان بالنسبة لهذا حتى هو باقي بيغ، دونك نقسمو على جوج. غندير 7 جوج مقسومة على جوج هي واحد والباقي زيرو، غنزيدو ب7 عاوتاني وغتبقى تكون عندي هي 7 مقسومة على جوج هي 3، ويبقى ليا واحد مع صفر هي 10. 10 مقسومة على جوج هي 5. فوالا نشوفو عاوتاني هذا قابل للقسمة على 5 باين، ولكن نشوفو 3 إلا ممكن 3 واحد زائد 3 هي 4 زائد 5 9 قابل للقسمة على 3، دونك هاد العدد كله قابل للقسمة على 3.
غندير 13 مقسومة على 3 هي 4، حيت 4 في 3 هي 12، وغتبقى ليا واحد. واحد مع 5 هي 15. 15 مقسومة على 3 هي 5. دونك نزيد نقسم 3، حيت حسن ليا نمشي بالترتيب. 3 نقسم 4 مقسومة على 3 هي واحد، وغيبقى ليا واحد. واحد مع 15 مع 5 هي 15. 15 مقسومة على 3 هي 5. نزيد نقسم على 3 حيت 15 مقسومة على 3 هي 5، ونزيد نقسم عاوتاني على 5 اللي تيبقى ليا واحد. دونك في هاد الحالة غنكتب 540، غنكتب هي، نشوفو جوج شحال من مرة تعاودت. جوج المرات غنديرو جوج أو كاري، دو أو كاري فوا 3 تعاود 3 د المرات، غندير 3 أس 3، وبقات ليا 5 مرة واحدة مضروبة في 5. هادي هي ديكومبوزيسيون. بي ان ديالي غتساوي جوج، بي دو هي 3، و بي 3 هي 5. ننتقلو دابا لي ديفيزور كومان دو دو نومبر. فاش نقولو ديفيزور كومان ديال واحد نومبر، يعني واحد القاسم مشترك بيناتهم. المهم العدد كاع القاسم المشترك اللي باين زعما مشترك ما بين اي عددين هو واحد، حيت واحد تيقسم جميع الاعداد. دونك اون دي ولا ا est un diviseur commun، يعني واحد قاسم ولا diviseur commun de B et C si فوقاش si A est parmi، يعني خص يكون ما بين parmi les diviseurs de A et de B. يعني غيكون من القواسم ديال A والقواسم ديال بالنسبة ليا هنايا غنديرو واحد ليكزومبل اللي باين مزيان. نديرو مثلا 10، يعني نديرو دي 10 القواسم زعما ديال 10 هي كاين واحد، كاين جوج، كاين 5، وكاين 10. بالنسبة للقواسم ديال 20 نشوفو كاين واحد، كاين جوج، كاين 4، كاين 5، وكاين 10، وكاين 20. بالنسبة لهادو غنشوفو القواسم المشتركة بيناتهم أو لي ديفيزور كومان هما كاينة واحد وجوج وخمسة. 1 2 5 sont les diviseurs communs entre 10 et 20. يكونوا هما القواسم المشتركة ما بين 10 و 20. les diviseurs communs de 10 et 20. نشوفو لو بلو غران كومان ديفيزور بالنسبة لهذا، غنشوفو أكبر واحد فيهم. بالنسبة للأمثلة اللي شفنا ديال 10 ديال لي ديفيزور ديال 10 و ديفيزور ديال 20، يعني الكبير فيهم هو 5. دونك لو plus grand diviseur، le plus grand commun diviseur de A مثلا et B، واحد جوج deux entiers يعني A et B، et le diviseur est le plus grand entier، le plus grand entier، donc entier مثلا qui divise A et B، plus grand entier naturel qui divise A et B هو أكبر عدد تيقسم A et B. شوفوا سميتو ماشي 5 بالنسبة لهذا، ماشي 5 10، راه نسيت ما كتبتش. كاين واحد سميتو، كاين هنا واحد 10 حتى هو سي ان ديفيزور كومان. دونك في هذه الحالة غنكتبو سميتو في هذه الحالة اون لو نوت هاد لي ديفيزور اون لو نوت، يا اما كاين اللي تيكتب بي جي سي دي دو ا اي بي، ولا تيكتبو دلتا هكا ديال ا اي بي، ولا هاد الكتابة ا وغدير هاد سميتو هاد الرمز
A et B. نعطيو واحد ليكزامبل ديال ديفيزور ديال لي بلو غرون ديفيزور. بالنسبة ل 10 و 20 في هاد الحالة تيساوي هي 10. نعطيو مثلا 15 و 10. في هاد الحالة إلا قلبنا لي ديفيزور ديالها غنلقاو 5. نعطيو اون ايفي نشرحوها. اون ايفي عندنا ديفيزور ديال 15 هي 1 جوج واحد 3 و 5 و 15. وبالنسبة ديال 10 لقيناهم أصلا هنايا. لقينا 10 ديال 10 هي 1 و جوج و 5 و 10. دونك في هاد الحالة هو أكبر واحد فيهم هو 5. المهم نشوفو الطريقة اللي مناسبة اللي مزيانة إلا تعطاو لنا أعداد كبار بزاف بلا ما نقلبو على لي ديفيزور كلهم. شوفو أوتخ ميثود بلا هادي، حيت هادو صغار دونك ما عندناش حتى مشكل نديرو هاد القضية. ولكن مثلا تعطات ليا 540 وعندي مثلا 200. نشوفو 200 ولا 540 تيساوي، حيت لقينا فيه أصلا في ما قبل هي 2 أس 2 3 أس 3 فوا 5. ونعطيني نسميها أ تتساوي 540 و بي تتساوي مثلا هي 2 أس 4 في 3 أس 5 في 7 أس 6 في 8 مثلا، وماشي 8 في 11 حيت هذا ماشي بروميي أصلا في 11. دونك المهم أنا عطيتهم درت بحال قلتي عطيت الأعداد اللي هما ديكومبوزي، يعني فيهم ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور بروميي. بالنسبة لهادو أ ديالي بي جي سي دي ديال أ و بي غيعطيني هنايا تنشوف لي مشتركين بيناتهم لي نومبر بروميي لي مشتركين كاينه جوج و جوج، ولكن شكون اللي كبير هنا في الأس 4. دونك بالنسبة لبي جي سي دي واخا تنقولو بلو كغون غناخدو اللي عندها أس صغير، يعني غنديرو جوج أس جوج مضروبة يعني كاين حتى 3 مشتركة بيناتهم. دونك 3 أس 3 اللي غناخد حيت هي اللي عندها أصغر أس. 3 في 3 هنا 5 مكاينش متعاودش، 7 و 6 مكاينش. دونك هذا هو القاسم المشترك بيناتهم ونقد نحسبو. نعطي واحد ان اوتر اكزومبل، نديرو ان اوتر اكزومبل. مثلا نعطي ا تتساوي 625 ماشي 625 نديرو 425 مثلا، ونعطي بي 350. بالنسبة لهذا ضروري غندير ديكومبوزيسيون، غندير ديال أ ندير 425 غتكون غتقسم على بالنسبة ل3 ميمكنش 4 زائد 2 6 5 11. دونك غنقسم على 5 ديريكتومون حيت هنايا الاخر ديال هاد العدد الوحدات ديالو 5 ولا 0 يعني تيقبل القسمة على 5. دونك عندي هنايا غندير 425 مقسوم على 5 42 مقسوم على 5 هي 8، الباقي جوج و 5 يعني 25. يعني غنقسم على 25 مقسوم على 5 هي 5، نزيد نقسم عاوتاني على 5 85 مقسوم على 5 غندير 8 مقسومة على 5 هي 1 و تتبقى هي 3 و 5 هي 15 3 و 5 هي 35 مقسومة على 5 هي 7. وعندي هاد لو نومبر 17 هو عدد أولي أصلا، دونك غنقسم على 17 وتعطيني 1 حيت 17 ميمكنش مكتيقبلش القسمة على شي عدد آخر بلا 1 و 17. دونك في هاد الحالة غتكون عندي 425 ديكومبوزيسيون ديالها هي 5 أس 2 فوا 17. نشوفو هاد العدد بي 350. دونك يعني سي ان نومبر بير دونك il est divisible par 2. ندير 3 مقسومة على 2 هو 1 والباقي 1 1 مع 5 هي 15 15 مقسومة على 2 تعطينا 7. فاش غتعطيني 7 غيبقى غتولي 7 في 2 هي 14، ولكن 15 ناقص 14 هي 1 مع هاد الصفر 10. 10 مقسومة على 2 هي 5، يعني 5 بجوج 10 يعني باقي صفر.
نزيدو نقسمو هادي، 1 - 7 = 8 زائد 5 13. ما كيقبلش القسمة على سميتو 3، دونك عندنا 5. 17 مقسومة على 5 هي 3، 3 في 5 15، والباقي 2. 2 مع 2 25. 25 يعني 25 مقسومة على 5 هي 5. هذا نزيدو نقسمو على 5 باين، دونك سي 7، وندير القسمة هنايا على 7. 7 مقسومة على 7 هي 1. يعني بي ديالي تتساوي 300 جوج فوا 5 أو كاري فوا 7. بالنسبة لهنايا إلا تلاحظوا يعني اللي ديفيزور اللي مشترك و بروميي هي 5، دونك نقد ندير هنايا بي جي سي دي ديال أ و بي تيساوي في هاد الحالة هي كاين نيت بحال بحال، دونك غناخد وحدة فيهم هي 5 والاستثناء اللي هي 25. دابا نشوفو مولتيبل كومان دو النومبر، يعني العدد المضاعف المشترك بيناتهم. يعني المولتيبل كومان M est un multiple commun، يعني نشوفو نسميوه M مثلا multiple commun de A et B si M multiple de A et de B. يعني إلا كان باش نقولو بأنه مضاعف مشترك خص يكون مضاعف ديالهم بجوج. نشوفو دابا واحد ليكزومبل، مثلا عندي 5 و 4. بالنسبة لخمسة 20 مثلا 40 60 sont des multiples communs de 5 et 4. حيت اصلا 20 تتكتب هي 4 في 5، يعني راه ملتيبل كومون. 40 نقدر نكتبوها هي 5 في 8 ولا 4 في 10، يعني نفس الشيء 60. دونك سو سون دي ملتيبل كومون دو 5 et 4. نشوفو دابا لو بلو بوتي ملتيبل كومان ديال مثلا واحد جوج العددين صحيحين طبيعيين. يعني لو بلو بوتي ملتيبل كومان هو اصغر مضاعف مشترك، والطريقه ديالو غندير ديريكتومون الطريقه بلا ما نديرش التعريف. نديرو ميثود باش نلقاو، نعطيو واحد المثال ونحاولوا نلقاو المضاعف المشترك الاصغر. يعني راه سو سون دي ملتيبل حتى هو ملتيبل كومان ولكن صغير هو الاصغر كاع. ميثود نشوفو نعطي مثلا داك اللي لقينا اللي هي تتساوي 425، ونشوفو بي اللي تتساوي 350. بالنسبه للديكومبوزيسيون اللي لقينا في هذه هي 5 أس 2 فوا 17. بالنسبه اللي لقينا في بي هي 2 في 5 أس 2 فوا 7. المهم لا نوتاسيون، يعني النوتاسيون ديال ملتيبل كومان هي هاكا تنديرو هاد الاشاره مرفوعه للفوق. يعني بالنسبه لبي جي سي دي ولا بلو غران ديفيزور كومان تتكون مقلوبه، بالنسبه لهادي تكون هاكا، ولا نقد نكتب ام دو ا بي هاكا. المهم هادو هما لي نوتاسيون ديالو. غنحاولوا نكتبوا يعني نلقاو دي بلو بيتي ملتيبل كومان. بالنسبه لهذا تناخدو كلشي. بالنسبه للمشتركين ما تنعاودوهمش، ولكن تناخدو اللي عندهم اس كبير. بالنسبه لهذا كاينه جوج ماشي مشتركه، جوج 5 أس 2 اللي مشترك. في هذه الحاله بحال بحال غناخدوهم، غناخد واحد فيهم. ولكن الا كانوا ماشي بحال بحال تنشوف اللي كبير ليه الاس. غنعطي واحد ليكزومبل اخر اللي يبين لي هذا، وتندير هنا ماشي مشترك 17 غندير 17 فوا و7 ماشي مشترك غنكتبو حتى هو. نعطيك واحد المثال اخر، هذا اكزومبل 1. نشوفو اكزومبل 2. نعطي مثلا 3 أس 5 في 4 في 2 أس 8 في 5 أس 3 في 6. مثلا بي تيساوي 3 أس 7 في 2 أس 4 فوا 5 أس 9 فوا هنا ماشي فوا 6 فوا مثلا 7، حيت ما 6 ماشي بروميي. غندير ديكومبوزيسيون ديالو. هنايا في 3 في 11 مثلا أس
5. بالنسبة للبي بي سي ام ديالي اللي هو بلو بيتي ملتيبل كومان ما بين ا و بي، في هاد الحالة غيساوي، غنشوفو اللي مشتركين بعدا كاينة 3، كاينة 2 هي الأولى اللي صغيرة، نشوفو اللي كبير عندها الأس، عندنا هنايا 8 كبيرة دونك غنديرو 2 أس 8 فوا ديال 3 مشتركين حتى هو، غنشوفو هنا اللي كبير 3 أس 7 فوا 5، كاين هنا 5 أس 9 وهنا أس 3، يعني هذا عندها الأس كبير دونك غنديرو 5 على بيسونس 9. بالنسبة سميتو هادو اللي ماشي مشتركين تنكتبوهم كلشي 7 11 أس 5.